رمضان يا شهر الهدى والنور والبركات، كم نحن فيك بحاجة لتراحم وعظات. يا جسرنا الممتد في ألق إلى الرضوان، يا راحة نفسية تسمو مع القرآن، تسمو مع القرآن. هذه التلاوات التي تتلى ترد الروح وتضمد الجرح الذي أعيا بها المجروح. البر جاء بنفسه ليعلم الإنسان في شكل شهر وقته أغلى من الأثمان، أغلى من الأثمان. فلتجمعوا من نوره قبسا لكل الناس، ولتشعلوا أيامه بالأنس والإيناس. عطر يزكي أنفسا فتفوح بالعطر، ويعلم الإنسان أن يبيض كالفجر، يبيض كالفجر. رمضان يا شهر الهدى والنور والبركات، كم نحن فيك بحاجة لتراحم وعظات. يا جسرنا الممتد في ألق إلى الرضوان،